دوكا يرحم باباكم انا فهموني كيفاش حنقنع انسان اوروبي باللي هاد البقعة هذه arrêt de course تاع جامعه دراسة عليا وماشي map ليك. تحسب map تاع Call of Duty، اقسم بالله غير تحسب terrain تاع حرب، terrain تاع حرب العراق ولا سوريا ولا. كي تدخل هنايا ماشي تموتيفا باش تقرا، تموتيفا باش تسويسيدي. اجا البارح برك وحدك تروحوا هنا فوق هاد المسامر. والله غير الحياة الجامعية واعرة. heureusement يعني الواحد يكون عنده مصغر هكا خدام عنده ينافيكي على زمانه. انا ماستر. هذه هي. ماستر. هاد معليش انسان هاوليك هذا نشفالو كان في الشارع. والله. كان في الشارع، لقطناه من الشارع. انسان لا غالب، ما عطيني شريت له طوموبيل ويخدم بيا هكا. شعت. même ال AirPods راني شريتهم له. شعت من الاخر. هذه هي مسكين انسان زوالي. دوكا راني يخلصوا بلع اسكت. السلام عليكم خوتي، ومعايا واحد الانسان في عمره 16 سنة. bon درتو هكا، درتو هكا، دور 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 اقلب. هادي لو كان ضرب بها انسان يموت. زين ولا يشوف رجلك. هذا هو بابور اللوح اللي غنوا عليه ولاد البهجة. هنايا خليني نروح. شاف عمرك 16 سنة، الله يبارك يا وليك اللي يكون الحفلة. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله قاعد تكونوا bien كيما راكم. اليوم انا جيت ندوموندي منكم حاجة. bon الحالة راهي شوية ميته، عندي بزاف ما حطيتش فيديو، بصح باش نتموتيفا وما نحس روحي وحدي غندوموندي منكم احكموا اي فيديو من ال profil تاعي، اي فيديو هي ماشي لازم ديروها، mais اللي راه حاب يعاون خير اي فيديو تعجبك من الفيديو تاعي حطها في story، طاقيني في story، وهذا ما كان بلا سبه هكاك برك parce que حاب نشيع. اللي حاب يديرها ديرها، اللي ما حبش يديرها معليش. je vous aime le français. la génération تاع شكوبي، هاد la génération هما يسموها génération شكوبي. voilà كاع يكونيكتي، هذه هي. تخرج باش تاكل تقصر مع صحابك ومن بعد كاع يجوا يكونيكتي. وهذا كوموندا قرعه، هذا راه بالريجيم مسكين. هاوليك chaque fois مسكين نجيو ناكلو هكا، نتلاقاو باش ناكلو، خاوة كاع تاكل ويجي سيبورتي مناصر. هذا هو خلاص، هو بالريجيم، او régime sérieux ماشي هذاك. شريكي vrai ما تضيقلكش parce que شفت هادو قال لهم ياكلوا انت خير منهم. عباك شنو هذا؟ سر الحياة حبيبي، على بالي سر الحياة. هذا مذكور في القران، هادو كاع ماشي مذكورين في القران حبيبي. كيفاش؟ هذا مذكور في القران. الماء. نعم إنها المخدرات. شيباني غادي ينطق واحد. ديدنك حتخلص حبيبي، اسكت علينا، اسكت علينا، تخلصوا لي الدراهم كل ما اسكت علينا، اسكت اسكت، تخلصوا لي الدراهم كل مانيش عنده 5000. اسكت علينا ودي. خوتي حنبارطاجي معكم هذا المصطلح، هذا المصطلح يعرفوه غير واحد الفئة من الناس، ما ماشي كاع تفهموه، والناس اللي يفهموا هذا المصطلح يعرفوه غير انساو الجنة. مانيش نقول لكم هكا parce que راني شاد الباب ولا لا، لا حاشا استغفر الله يا ربي، راني نقول لكم هكا parce que هذا المصطلح هو المحلي، كلمة المحلي. هذه المحلي وشنو؟ هما ناس فاسقون يفتحوا des groupes في ميسنجر ويسموهم المحلي ويبارطاجيو فيهم des vidéos تاع الخلايع. كيقول لك الخلايع مانيش نحكي على les films d'horreur ولا لا، لا الخلايع هما رياضة الردخ، ردايخ، la lutte، les vidéos plus 18 وشغل بافتخار تلقاه يقول لك انا راني ندور في المحلي بزاف، vive ال groupe تاع المحلي، وزعما شغل بيناتهم يقولوا اسمع كاش جديد او يدخل شوية جديد في المحلي. اخرتو مع عباد خامجين قسما بالله ما تحشموا. هذه حاجة deuxième خاوتي، العباد الابرياء الملائكة اللي ما يشوفوا فيا. الا شفتوا كلمة المحلي هي جاية منا، تهرب منا شريكي، اهرب. تقصوا فيا زعما انا كيفاش عرفت ال groupe تاع المحلي هذا بلي اكزيستي؟ كنت مريح كونيكتي فيسبوك à l'aise، لحقتني notification اجوتوني في groupe واسمو المحلي. انا قلت المحلي بالك تاع الرابطة الاولى لكرة القدم، دخلت نلقى les vidéos تاع la lutte ردايخ. السلام عليكم خوتنا تاع راب ديزاد. bon حنا عندنا زوج كلمات برك ونروحو تما، وهاوليك صاحبنا يكمل لكم. خوتي السلام عليكم. bon عندنا بزاف جابدين على الساحة et tout، كاين حكاية دور فيسبوك. شنف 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 ماكش مشنف. فهمنا قبل ما تبدا تشنف، قبل ما دير فيديو. أنا نزعفها. مسورة. شنف شنف شنف. خاوتي bon، هذه ماشي كاع هضره، ها هو يحكي لكم واش هو صاير، parce que انا vraiment ماني فاهم والو. خاوتي السلام عليكم، والله العظيم غير اسكت. الهضرة اسكت. هذه اللي اسكت. تدور. اسكت، انت حنين بزاف. لا. اسكت. لا، راني بلا فم كاع. لا، انت حنين، انت حنين، ما تهدرش ما تهدرش. شوف خوتي، نقول لكم عفسه برك. انا السيد هذا على باله، هو على باله، هو على باله ياك، واني عليك وانت يا هو كنا، اسكت، كنا voyage كيف كيف، وانت سرقت لي ملاكم، وعلى بالك واش من couleur، rose bonbon تاعي، ال boxeur préféré تاعي اللي jamais نحيته. coupez coupez. بصح تسرقوا وتلبس اختك.